واخيرا جبت لكم شنو هو السبب الرئيسي او شنو هو السبب الحقيقي علاش فرنسا كتهم النجوم المغاربة بالاغتصاب، بحال سعد المجرد اللي عطاتو 6 سنوات، وكذلك اشرف حكيمي اللي مازال دابا وحاليا دابا اللي راها كتجرجروا في المحاكم. اليوم جبت لكم شنو هو السبب الحقيقي علاش فرنسا كتهم النجوم المغاربة بالاغتصاب، واخا اشرف حكيمي كيدعي وكيرزي في صحته على انه ما دار والو، وكيليان مبابي كيموت على اشرف حكيمي وقال لي غادي نوقف معاك في السراء والضراء وانت راك ما درتي والو. وفعلا اشرف حكيمي ما دار والو. الدراري، فرنسا علاش كتهم النجوم المغاربة بالاغتصاب؟ السبب الرئيسي او لا السبب الحقيقي، الا تعقلوا معايا في هذا المونديال هذا ديال قطر 2022، فاش لعبات المغربية وفرنسا، المغرب خسرت امام فرنسا بشحال؟ ب2-0. ولكن حنا شكون اللي ظلمنا؟ ظلمنا التحكيم. اشرف حكيمي فاش ترى الماتش دار لي هاد الحركة هذه، وكيعني بها شنو؟ نحن تحت قيود ما، يعني حنا رانا ظلمونا في التحكيم. ولذلك فرنسا شدات السكاير مع اشرف حكيمي، ودابا بغات تنتقم منه وبغات تخرج على الحياة الشخصية ديالو، يعني المسيرة الشخصية ديالو بغات تخرج له عليها.